الله يسعد لي اموركم. اليوم غدانا رز وفاصولية. يا اخي انا بحب الصيف بس لاجل اكلاته والشوبات تبعه. وتفضلوا شاركونا بهالفاصوليات الطيبات. اي شغلة. بسم الله الرحمن الرحيم. هلا انا بالنسبة إلي بحبها هيك، بخلطها هيك بالصحن تطلع اطيب. هيك خيو، رش لها رشة ملح. وبنقول بسم الله، بسم الله الرحمن الرحيم. واهم شيء ما تنسى الفلفل الخضراء. في غرام. شي على الأول ونعطيها تكبيسة وحدة هيك بمحشية باردة. أعطيكم تقييم على المحشي، ما بده. بسم الله الرحمن الرحيم. تفضلوا. والمعكرونة، والمعكرونة كمان نسيناها مثل امبارحة. هاي المعكرونة الريبانة بالخضرة. تفضلوا. شي غرام. لا تنسونا من المتابعة، تعملونا like وإعادة نشر لهذا الفيديو، وتابعوني على الانستغرام والفيس واليوتيوب. محمد ابراهيم 87. كل الحب واحترام لكم.